عشنا وشفنا في هذا الزمان ومازال غنشوفوا القدام. مرا طلقات ودارت واحد الحفلة وجمعات صحاباتها والعائلة ديالها، وها انتم شوفوني راني طلقت. هادشي اختي ما كيديرش في العرف ديالنا بالكل. حنا كنعرفوا الزواج هو اللي كيدير فيه اشهار ديال الزواج، كنقولوا فلان خدا فلانه، وكيديروا واحد الحفلة وكيجمعوا العائلة ديالهم باش يقولوا بانها راه درنا واحد الزواج بالاشهار وشهرنا بانه الناس رحنا تزوجنا. اما اختي الطلاق فراه ما كيديرش هادشي، وما كنجمعوش الناس وكنصوروا فيديو وكنلوحوه الناس وكنشاركوه مع الناس وانتم شوفوا راني تفكيت منه. واش فكرتي في هادشي هذا قبل ما ديريه؟ ما كتبش النصيب، انت من طريق وهو من طريق، ايه هو الله يسهل عليه وانت الله يسهل عليك، ومازال كل واحد غيشوف حياته. اما ندير هاد الامور هادي خصني نفكر 100 مرة ومرة، ونفكر حتى في دوك الوليدات الا عندكم شي وليدات ملي غيكبروا وغادي يعرفوا بانهم راه امهم نهار طلقات من باهم راه دارت حفلة احتفلت بانه تفارقت مع باهم. هادشي اختي راه ما كيدارش، الواحد يفكر 100 مرة ومرة قبل ما يصور شي حاجة ويشاركها مع الناس. السلام عليكم.